هذه المرأة التي ظهرت متقمصة شخصية المرأة المسلمة المحجبة باللباس الشرعي، وأنها مظلومة بأحكام الشريعة الإسلامية حسب زعمها، ما هي إلا امرأة فلسطينية متنصرة وليست سعودية بل كندية من أصول فلسطينية، وتدعى ساندرا سولومون. اعتنقت المسيحية وصارت تشتم الإسلام الحنيف وتستهزئ بأحكامه وتعاليمه، وقد بلغ بها الحقد مبلغا، فظهرت في هذا الفيديو منقبة ثم خلعت النقاب وداست راية التوحيد علم المملكة العربية السعودية في محاولة لاستفزاز مشاعر السعوديين وكافة المسلمين. هذه المرأة المتنصرة سبق وأن تبرأت منها عائلتها لتركها الإسلام الحنيف ومناصرتها للاحتلال الإسرائيلي ومطالبتها بالتخلي عن القيم العربية والإسلامية إلى الفوضى والإباحية. وأعلنت عائلة القيادي الفلسطيني صخر حبش وكل من يمت لها بصلة عن تبرؤهم من ابنتهم ساندرا سولمون المتصهينة، والتي ولدت في رام الله لعائلة مسلمة واسمها عند الولادة عائشة سليمان، وهي ابنة أخت صخر حبش يحيى حبش أبو نزار أحد مؤسسي حركة فتح. وقالت الأسرة في بيانها إن ساندرا لم تبحث عن الحقيقة بل عن المال والشهرة عبر تحولها من الإسلام للمسيحية، لكنها لم تحصل على الشهرة التي حلمت بها فلجأت إلى إسرائيل، حيث وجدت عندهم طلبها ووجدوا فيها مادة زخمة للإعلام. وأضافت العائلة أن إسرائيل وجدت في من تدعى ساندرا وسيلة لتحقيق أهدافها باستخدام اسم صخر حبش الرجل الذي حارب من أجل فلسطين. فضحها الله عندما خلعت نقابها بعد أن حاولت انتحال شخصية المرأة السعودية المسلمة وظهرت على حقيقتها، فهي العميلة الصهيونية المتنصرة ساندرا سولمون، التي سبق وظهرت وهي ترتدي قلادة بالعلم الإسرائيلي في رقبتها، إضافة لرسمها وشما تاتو أعلى ظهرها يحمل اسم إسرائيل باللغة العبرية. I grew up in a house where not much love because of my stepmom. The fact that I had to leave my grandma in Jordan and I moved with my dad. And my stepmom, she wasn't a good mother figure to me. I start growing up, and especially in high school. Because again, this is how women are viewed through the teaching of the Quran and the Hadith. You know, the men, it's the upper hand of a woman. Women are second-class citizen. As I lived in Saudi Arabia, I never had ID. Women in Saudi Arabia, till today, they cannot even drive a car. They're not allowed to drive. Yet, they're okay to go alone with the driver. You know what I mean? So, again, she cannot even... I never could leave the house without the permission of a husband or a father. This is for you, Akra Khaled. This is especially for you.